الا كيعجبك الاكل الصحي وبغيتي هكا حريشات ساهلين ماهلين، اجي معايا نحضروهم باسهل طريقه غير في المقلاة، واهم حاجه انهم صحيين بلا سكر. قدمتهم هنايا مع كويس ديال اتاي مسوس، كيجيو صراحه رائعين. خليو لي واحد اللايك ونبداو على بركه الله. في الخلاط الكهربائي اولا بال mixeur كنديرو هنايا واحد البنانه تكون من احسن طيبه، زائد واحد البيضه تكون بدرجه حراره الغرفه، جوج معالق ديال الزيت البلديه ونص كاس ديال الحليب. انا استعملت هذا النوع تيكون 0% سكر مضاف وحتى ما فيهش الدهون. صافي، من بعد كنزيد هنايا واحد الكاس ديال السميده، كنخدم كلشي مزيان مزيان في ال mixeur اولا الخلاط الكهربائي اللي بغيتو، كنتحصلوا على هذا القوام. من بعد كنزيد هنايا واحد نص معلقه صغيره اولا راس معلقه صغيره ديال خميره الحلويات، تقدروا تعوضوها ببيكربونات الصودا. صافي، من بعد ما خلطت كلشي مزيان غندوز هنايا نطيب في المقيله تكون ما كتلصقش من الاحسن. كنسخن النار اللي تكون متوسطه غادي مهيله، وكنطيب بهذه الطريقه. كنخوي شويه من الخليط ونخليه حتى كيشد في راسو يتحمر، ونقلب على الجهه الاخرى يتحمروا من الجهات بجوج. هاد الكميه اللي شاركت معكم عطاتني 8 ديال الحريشات، ما هما كبار ما هما صغار متوسطين. خديت 4 ديال الحريشات في الوجبه ديالي، دهنتو بشويه ديال العسل ورشيت عليهم لوز effilé مع كويس ديال اتاي مسوس، كيجيو صراحه هشاش روعه. جربوهم ان شاء الله وردوا لي الخبار.